ألفا بطولة لبنان للكرة الشاطئية عملاعب ريمال. 10 فرق بتحدي ببلش بمباراة الخميس 21 الشهر، الجيش بوجه الحرية 4 بعد الظهر مباشرة على LBCI وال LDC.